السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. البريزيدون دو لا جياسكا متهم في قضية اغتيال المرحوم جمال. السلام عليكم اخوتي النوعية. شو نشوفوا الفيديو مع بعض؟ معليش نشوفوه بعدها نعلقوا، باسكو هذا الان انا غير مسؤول على مصداقية هذا الكلام. تعال الله مع بعض. في التالي ماذا بكم كل واحد يحلل لنا الموقف تاعه من خلال الفيديو اسكو صح. نقششنا ثير رحم ربي كاين غندير الاربعه ثيراثن ندول الشريف ملال يتسكا كاين ودينا كان يتمثل كنا قلا غيتمثل. الحمد لله كانت لونيون غير وراو الجزائر كنملان بضنا غيد سكول مكان عاونا غيد استثمر ثنسن دونك ضربات اللي ترى الخير ذا مزوارو اونسويت ولا كنا قلا ذاكي ذا تمثل ولا لا ذاكي باش نفرق ولا لا ذاكي باش نخدم تاع داويت لكن ملا ذي جزائريين لكن ملا ذات مثل يظل لي كان ils ont accusé un confrère un avocat سكون كراكيا je tiens à lui rendre hommage ميست فاميلت ذوني تعاونن ذوني فدن ريمغفان متر حملي الحسين رنت ذنتا يكزلن المرحوم كي لا اله الا الله محمد رسول الله. ثورات الحقد البريزيدون لا جياسكا فيا سورتو لاباج عين نعجه كون ديني لاباج كاع عين نعجه سكو سميت يوسا ملال شريف على ديريكسيون لا جياسكا يوفنا ريمانس روحنا سنكو اين والف من زمان كون تدينا سيادية لي بريفيليج لي ساعنا كزيه يروح حسن يكسيثن دوبوي 2018 على سبوسان ويحبس على لاباج نسن بالرقمات لا ديفاماسيون هذا هو اللي ندير في شريف ملال. لا سول ريزون سي كاينك الولفن يروح لحق ندار الساقين خلقن الفتنة توراد نوثندي خلقن الفتنة. Ils ont publié une page une photo شريف ملال اكو d'une personne الماكينة الفلان نار الفلان ما يهمنيش. شريف ملال c'est une personnalité publique. هذه فوتو ياكوك الغاشي le président de la GSK. C'est important. Le poste qui est tough, il est très important. الحقند لاباج نعين نعجة الحقن ادخل قن شحال ياكي سيين باسكو نوثني ماشي لا جياسكي شريف ملال سي شريف ملال كي لي زانتيريس اي مثلا واش مثلا ديال العبد شريف ملال ما يصورك ذو ماكوار صافي يكون يدس ما يصورك ديون يخدم الفات في القوقين صافي يخدم يدس خطي. شريف ملال il est sollicité de partout. C'est un nom public. C'est le président de la GSK. هذه فوتنا اكو الغاشي الكل ونيس دينا نقلي ذاكي سي ان نون بوبليك ذا الحقك الغاشي غادي روحنا الغورس السوليسيتي لي فون بروندر اون فوتو نكونيا لاباج كاين عندنا جا دوبوي 2018 ماشي ديوت الشكوى ماشي سنات وحفظنا كان ديال لا كريتيك هاد كريتيكين كيقارن بوزيتيفمون سي اكسبتابل مي لاشارنمون الفتنه هادي نشرف من الماك إلي كومبليس المرتراكي سي تري تري كراف. كاس ندينا نكوني سي دي ليغاليست نسن القانون نزرع شان نخدم ثملي اللي ثنا ديال لي تريبيونو تمثل في السنات avec tout le respect que je dois aux journalistes مثل لا شاناكيا الكترونيك يمي قرن السابعه ديال التيترين السوده
كذند شريف ملال متهم باغتيال المرحوم فلان. سي تري تري غراف بور دي جورناليست. سي تري غراف بور دي بروفيسيونيل من قار صحفي. هاتن الفتنه، شوف غندير الفتنه يثمرتنا، هاتن الفتنه عندها تلحو نكون دينيغ صافي 3 سنين نقل يكون شريف ملال 3 سنين تجيريغ لي كونتونسيون لا جي اس كا 3 سنين تابعها 3 سنين هضرا يدس اين كان لي باج فيسبوك كاين لا شين كاين السابعه كاين ولا شويه سنين اي بورتون سا ان لارج بوبليك و تفيريفينا راه ميم با لا فيراسيتي لي زانفورماسيون سن هذا سن باش تخمن البوز لا باش هذا ادفانن هاد روحنا نهرو الكاز اسينين شي ساعه يتخمض باسكو تفوتيض ناكل لي جون دو ماك ماشي كيف الحد تمثلتيت مثلا. دونك الميساج نو il est destiné à tous les supporters de la GSK. حذر في منول اسعوا لا ساجيس المومون ياكي سي با نبغى نخدم une conférence de presse mais on est solidaire avec toutes les victimes. On est solidaire أكو يمسدو راه كينا يقنطرن سي في الوقت كي غادي يضرن سي تمساكي كنتحن سي من كل جهه. دونك ماشي ذا الوقت ادنا المحنه النظام، ماشي ذا الوقت المحنه النظام انسلك المحنه بث مثلا كينا ومن بعد تقيم لا جي اس كا. لا جي اس كا تسعى القانون، لا جي اس كا تسعى لي ريغلمون، لا جي اس كا تسعى الكازن. لكن دو سات سواث conformément à la réglementation أتنقبل. Donc j'appelle toujours à la sagesse, j'appelle à la prise de conscience. التعقل ثلاث غاشية وتسمى ثلاث لي باجاكيا. لي باجاكيا كاينين سكون كان كندا قيمة تيكا ذاك يخدم الفتنة اونتر لي سوبورتور د لا جي اس كا. تيكا ذاك يتحوسن فرقا غير لي سوبورتور د لا جي اس كا. الساكي سفن الغيظ نسن الساكي سوفغ نسمن نسن باش هذا الكوزينار غاز اي يخدم لي لا جي اس كا يقفدنا في لا جي اس كا il fait des mains et des pieds باش لا جي اس كا تولي توجور تفد تسير نغاتشي جا كي تزيد جاني مزوره ثورا وسندو كذاكيا تشميثن غاتسا كوزين elles publient des propos très très graves, d'une extrême gravité. Donc, on est des légalistes. نخدم l'intervention ساكي باش نسفهم الغاشية. شريف ملال يسعى الشياكية. شريف ملال il est président de la GSK هو فقط. Et c'est tout. Il est là pour défendre les intérêts de la GSK. Donc, وكذاكي أسيد عوضة لا باجاكين عين نعجة avec ses administrateurs, la chaîne sur le web, les pages, que ce soit des pages individuellement, collectives, nous connaissons c'est la justice. نسعى القوانين، نسعى la justice تمرتنا، تمليتنا ديال la justice. وين يسعى نكرا la preuve، أمر حبايس. دونك الحاجه ونتدرنو دونك كيما ندنيغ عندنا جا في مليلتنا دي تريبيونال السابعه كيف في مليلتنا دي تريبيونال جوست ندرنو كان ان ديتاي في لاشيناكيان الكترونيك يدي تعدين ديال الويب يكسعنا طاس كنفرجن لاشيناكيان ما تكش من الغورس تفض دي بوبليكاسيون اونتي كابيل. Toutes les publications, 80-90% de ces publications, elles sont contre la Kabylie.